سلام، مرحبا بكم. شراكم ان شاء الله كامل بخير. انا كيما راكم تشوفوا نفيريفي في لافاليز بوغ لا ديرنيير فوا. ما عادش نحب نكتر الحوايج من دي غير لو نيسيسير، مي مالغري سا الواحد يعيا في لا بريباراسيون. تلقى روحك نسيت حاجه لازم تكتب واش تحتاج، والحاجه اللي تحطها تكرشيها وسورتو اهم الاشياء اللي يعني تحتاجهم. انا شريت دواء تاع داك القيء سي جامي نحتاجو. فوالا انا كنت درت ميناج للدار كامل، الدنيا تشعل فوالا مرتبه منظمه كامل. فوالا كل مره نتفكر حاجه نزيد نجيبها. هاد بقات يعني الساعات الاخيره ونروح ان شاء الله. كنت ريزيرفيت في بيس للالجي محطه الخروبه على 12 تاع الليل. من بعد قريب الوحدة باش جا البيس وديمارينا. كان برد بزاف في الليل وخبطنو يعني كبيرة. فوالا جانيش رقاد يعني بقيت قريب 3 تاع الصباح مي باش رقدت. انا رقدت نبقى ميم با، انا رقدت بعد كيما خفيت كيما فطنت نلقى البيس صاي وصل للسان تيفي الخروبة في الجي. نلقى ريسيفر يفطن فيا لي تاي وصلنا. كتبت يعني بانت لي انديري اون برك دو طون باش وصلنا. واخيرا سهل ربي وكتب ربي وصرت حققت يعني الحمد لله حلم من احلامي فيما يخص السفر خارج الوطن، وهي زيارة او السفر لمصر ام الدنيا. شحال وانا نفكر نزورها الحمد لله. هنا كنا وصلنا هذه من بعد من محطة الخروبة للايغوبور. لقيت بوحدة رايحة لألمان، إنسانة رائعة يعني ونشيطة. خلصنا مع بعضنا لا فواتور، قالوا لي نخلص كل واحد فينا 1000 دينار. من بعد كي شافنا في زوج من 1000 دينار رجعها 1500 دينار جو سي با بوركوا. اسونسييل وصلنا ما كانش نهار مازال ما طلعش يعني كامل كيما راكم تشوفوا. صورت بعض اللقطات يعني نحب نصور يعني الأجواء وكل شيء. هذا الرحلة مع واحد اون اجونس ما نعرفهاش لأول مرة يعني نجربها. حبيت نجرب ناس جدد و اجونس خلاف. ما راحوش معنا تاع لاجونس مي في كل مرة بلاصة نلقاو لي غيد مصاروة يعني. الرحلة كلفتني أو السفر كلفني 23 مليون ونص. هذا فقط لاجونس. من بعد صرفت تحصلت على المنحة تاع 750 أورو، وبيها اللي صرفت 390 أورو في مصر. نصرف فقط بالأورو يعني. في الأول برك كان عندي شوية جيني ومن بعد كامل بالأورو. أنا وصلت لايغوبور، لقيت ريحت مع وحدة يعني. كنت أنا أول وحدة كي وصلت 6h30 دو ماتان. وصلت بكري خلاص لقيت لايغوبور فارغ. من بعد جلست مع وحدة رايحة لا تركي، وقتنا شوية من بعد هي راحت وانا بقيت نستنى. اتصلت بلاجونس تاع لاجونس ما ردوش حتى 10 وحاجة 10 تاع الصباح الساعة ردوا عليا. بقينا في اتصال، بعد ورات لي وين نروح الكيشي ورحت وتلاقيت بالجروب ودرنا لونجسترمون دو باغاج ومن بعد فيريفيكاسيون دو باسبور. رحنا للكايت نستناو
الطائرة وعدت يعني ليلي وعدت يعني براحة والحمد لله. أجواء رائعة وهادئة. أنا في الأيروبور نستناو هذا المجسم تاع مطار الجزائر الدولي صورته. يعني تسهيلات في الأيروبور، كلشي عدى بسهولة. هنا فوالا نستناو في انغيسترومون دو باكاج، وجدت الوثائق كلشي منظم الحمد لله. فات الباكاج ومن بعد رحنا لوين نصرفو مش بعيد. تحصلت على المنحة الحمد لله لأول مرة من نهار داروها. كانت لي معاي جاية تصرف بوغ لا دوزيام فوا وقبلوا لها في لابنك وإيتو. من بعد هنا في باين تصرف ما حبولهاش، قالوا لها ما تقدريش صرفتي ديجا لاني باسي. قالت لهم هي صافي 2 قالوا لها نو حتى لجويي باش تقدري تهزي. من بعد ولات في حالة مسكينة عليها باسكو ما جابتش خلاص معاها، عاودت غير على المنحة. بعد ولات صرفت الاتصالات بمون لاجونس وكل شيء. ومن بعد قال لها يديبانيك الكيد ومن بعد نبعثهم لك، والحمد لله يعني ديبانيناها ومام الكيد وكل شيء. ومن بعد بعثوا لها 500 ولا 600 اورو. انا بقيت نتمشى شويه في الايروبور حتى يوصل الوقت، حتى يفتح جيت. اللي يحب يشري هدايا خاصة لي زيترونجي كل شيء يجوا للجزائر، يحب يشري هدايا يشري منتجات اي حاجة. انا وصل الوقت بقينا دخلنا وبقينا نستناو. هذا ممر السعادة للطائرة. هنا بين الأمور اللي تحس فيها بالسعادة فريمون يعني ساعة السفر، هاد اللحظات وهاد الأماكن. ما اختارش تحط دراهمك في الفواياج، أجمل حاجة في هاد الحياة. أنا نعتذر على بعض الانقطاعات في هاد بقية لي سيكونس تاع لا فيديو. كان عندي ان بروبليم في التليفون بورتون فرغته شوية مي بروبليم دو ستوكاج وشوي ديشارجي. مالغري سا حاولت نصور. الزائد العلوية يرجى ربط حزام المقعد فور إضاءة علامة ربط الحزام. لربط الحزام أتمنى منكم أدخل متابعة اللسان المعدني داخل الطرف الآخر وشد طرف الحزام حتى وتشجيعي على ويربط بوضع المشبك في الحلقة. وترك يشد طرف إعجابكم وكذلك لملء السترة بالهواء اكذب السن. لحظات إقلاع الطائرة. نمشي هاد اللحظات نصورها ونعيشها.
خضيرة والجبال والوديان وزرقة السماء والسحب والهواء النقي ما عادش من بعد تشوفها في مصر. أما حقيقة يعني بالنسبة للقاهرة وشرم الشيخ فقط الجو مش نقي، مغموم، فقط صحراء يعني. متعة يعني حقيقية وانتي تتفرجي من على الطبيعة. نحب نشوف رجعت يعني بزاف، كنت نستنى في الجبال هذا باش قبل جيت أنا اخترت شيكن مع روز عجبني داك البسكويت ولا سلطة عجبتني، وهداك الجي تاني مليح. فوالا بقيت نحب الطائرة. تغديت راحت ليا ديك الدوخة، بعد بديت قهوة شربت تجربة، فمشيت نلقى تاع سينا كاين الشاي. حبيت فيلم مصري من الطعام، بدينا نقلبو شوية فوالا حتى باش من بعد تشوف كيف دايرة. منين نصحو من بعد راح تشوفو على الطائرة بشكل غريب الهندسة المعمارية كيف. هنا قربنا ساي وصلنا، الطائرة راح تنزل مطار القاهرة، ومن بعد
مطار القاهرة، يعني ركبنا في طيران داخلي إلى شرم الشيخ. عودنا 7 نويتي في مصر، 8 جوغ و 7 نويتي، 5 نويتي في شرم الشيخ و 2 نويتي في القاهرة. وعديت يعني روعة الحمد لله، وبقات في الذاكرة يعني من بين الأماكن ولا المدن ولا اللي تبقى في الذاكرة. يعني حقيقة شفنا طيبة الشعب المصري وخفة دمهم وروعة، خلينا انطباع رائع حقيقة. يعني عندهم لسان لحلوة، عندهم جمالة، عندهم كان هذا الفيديو الأول كان مخصص للانطلاق، إعداد للسفر والانطلاق في الطائرة ومناظر من أعلى الطائرة وكيف نزلنا في الأيروبور. أشكركم على المتابعة ونتمنى منكم الدعم والاشتراك في القناة. إلى اللقاء في فرصة أخرى إن شاء الله.